غنستافدوا منهم؟ حتى حاجه. واخا يعني تبقاي في الفوق طنجه، في الفوق، واخا تبقاي في الفقر في طنجه ولا في مراكش. فقر فقر، لا خي، انا فقر وبخير وعايشة الملك. كنحب الملك ديالي. برافو. وكنبغي المغرب ديالي وكنبغي خوتي المغاربه. بالنسبة للحدود ما بغيتهاش اخويا تفتح، حيت اللي عضك مرة غيعضك جوج خطرات. فهمتي هذا المعنى خير رضوان؟ حيت ما غنشوفوش منهم شي حاجة اللي هي زوينه. المروك راه كيبقى دايما مروك، ما عمرك ما غتشوف منهم الخير. هذه كرأيي وانت كرأيك، وخوتي المغاربة عاوتاني كذلك. ومثال انا بعدا الحدود غوري اللي قد سوسي الحدود تبقى مشدوده، حنايا هكا بخير وحنا جيران، اراك من بعيد. كتعرفي؟ باش نترجمها للاخوان عاوتاني، الاخت قالت باللغة الامازيغيه: الحدود اوريلي، زعما لا. لا. سوسيه، ياك؟ اه، سوسيه هادي. اوريلي. بالريفيه وعزمنشي الحدود ونخشي حنايا الجزائريين، هذه بالريفيه. شنو هي هذه؟ بالريفيه. شنو هي؟ عاوديها. وعزمنشي الحدود. وزمنشي. وعزمنشي، واه، الحدود جي تمو جي تمو، خليها هيداك، خليها هكاك. بالريفيه قالت لكم هي جي تمو. جي تمن امو، واه. اوهو. واه، ما خصناش حنا يا رضوان، حنا جيران، ما عملوش الشباك. والله الا ما كرهناش يزيدوا شي شباك اخر، فهمتي؟ راك عارف حال شنو كيشبهوا، خصنا شوية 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 د البنان، راك والله العظيم واحد شي صندوق د البنان. شو غتشبر ديك، عرفتي ديك الجباده ديك اللي كيعملوا فيها، كيضربوا بها بالحجار، حنا نلوحوا البنان. لا خوتنا، اجي جي جي جي, جي سؤال، حنا غنقلبوا اسيدي فتح الحدود، علاش داروا ليهم الحديد؟ في نظرك علاش داروا ليهم الحديد؟ خويا انا هذيك الناس ما كيتفاهمونيش بيني وبينك، زعما علينا حنا عمرنا ما غنمشيو نتما. انا شتي ولو ترجع العلاقة كما كانت خير دوان، اقسم لك بالله علي العظيم وربي شاهد عليا ما عمري ما غنمشي نتما. انا نقول لك علاش، انا كنهضر على راسي، حيت هاد الناس هادو العقلية ديالهم صعيبة بزاف باش تفهمها، وداكشي اللي كيبغيونا انا ما نكذبش عليك، انا تا وليداتي كنعلمها لهم والله. تحية، الله يعاونك حسيبه، شغلك هذاك. شكرا اخي، الله يعاونكم، تحياتي لك خاي زوال، الله يحفظك. خوتي الجزائريين، لماذا اقمتم ال grillage؟ علاش؟ ما فهمتش انا ال grillage. اللي عنده شي تفسير اخوتي يطلع يجاوبني، علاش داروا لكم ال grillage؟ ما داروش ال fil barbelé، ما داروش داك ال fil barbelé، grillage علاش؟ اللي عنده شي تفسير اخوتي في الجزائر يطلع يجاوبني، انا ما فهمت والو. طابا وصلتي ل1000 ولا مازال؟ طابا. دابا كنشوف اخويا رضوان 929، باقي واحد 70. زيدوا له واحد شحال؟ 70. زيدوا واحد 70، تابونا واحد 70. خويا رضوان، وديك الساعة نخرج من التيك توك مرة، ياك؟ خرج وعاود دخل. ونعاود ندخل. صافي، وانت غتصيفط لي ديك الساعة. لا، دير عاوتاني سميتو باش تورينا مارتيل. صافي، يعني انا ندخل بحال اللي دخلت عندك قبيلاتي. غتخرج. صافي. ديكونيكتا وعاود دخل وعاود تصيفط invitation. شحال وصلتي دابا؟ شحال؟ 97000 وصلت. زيد شوية، زيد شوية، زيدوا شوية، زيدوا شي 30 ولا 40. زيدوا شي 30 ولا 40. والمغاربة اللي طلعوا كان بامكانه يوريني الفقر اللي في مدينته، يوريني الفقر اللي في مدينته. صافي طابا داكشي هو هذاك. 1001 دابا. زيدوها اخوتي شي 4 ولا 5 ولا 10 ولا اللي تابونا عنده مزيان، اي زيدوا خوكم. يلا تحياتي، نزل دابا. واخا خويا رضوان، يلا. نزل على سلامتك. يلا. يلا donc الخوت، نتوما واش مع فتح الحدود؟ وفي نظركم شنو خصو يدار باش الحدود تعاود ترجع؟ ماشي الحدود، هي العلاقات قبل من 2019 مع الجزائر. نهيلة، السلام عليكم لاله. السلام عليكم. مرحبا بك لاله. واش حالك وني بيك؟ مزيان شوفتك يا زين الشوفة، يا الذهب يا الياقوت، وني بيك. انا راني من fans ديالك. شحالكم مغاربة اللي في ال live، راني محيتكم من طنجة ومن الشمال ومن الوسط ومن الغرب ومن الجنوب ومن الشرق، وني بكم المغاربة كاملين. حياكم الله. حياك. وينصر مليكنا ويطول عمره ويحنت محاسيدو ويغلبوا على من عاداه. حنا كاع نعودوا الى معاد مليكنا راس الخالد، وني بيه ينصروا مولانا، تاج راسنا، زين الشوفة، زين الوقفة، زين الكلام، ملك ابن الملوك، وني بيه. وي شطار ياك؟ لاباس؟ طاري، كلشي بخير. منين انت؟ انا اصلا من السماره، يا غير دريك حاليا راني في قليميم واد نون. تبارك الله، تبارك الله، تبارك الله. اختي نهيله، قولي لي، انت مع ان الحدود ولا لا؟ شوف لين نقول لك مثلا، انا قال مفكر مغربي عندنا احنا المغرب لازم نعترفوا عندنا احنا جزيرة ونمشوا على اساس الجزيرة، ياك؟ هذا في تنميتنا وفي اقتصادنا وفي مستقبلنا، ياك؟ يا غير احنا تربيتنا كمغاربة، احنا ناس اجتماعيين ونبغوا الرجلي كامل ونبغوا الناس ومترقيين، ثقافتنا الزينة، واللي رانا يبغينا شنو نعدلو؟ واللي قلت له عنك مغربي يبغيك، باغينا مولانا وباغينا عبده وباغيتنا ملائكته، وحنا تبارك الله ان شاء الله ناصرنا مولانا فوق ذاك. وتعالى نقول لك مثلا، نقول لك شي على ال politique وعلى السياسه. الجزائري ما قد يلحق المغربي، عاد يسرق المغربي. دريك هما ما قدوا يعاندونا، عاد بغاو ما بغاو المغاربه، يبغى غير بغاو اللي عند المغاربه، بغاو لباس المغاربه، بغاو طبخ المغاربه، بغاو رقي المغاربه. يا غير اللي يعودوا بهذيك البجاجة ما تلا ديك ولا عاد دجاجه، عادوا يمشوا كيف داك اللي بغى الحمام بلاش بغى يعادي هذا اللي يحامر الحمامة عاد مشي عوج. دريك هما ما قعدوا جزائريين ولا عادوا مغاربه، عادوا تالفين. ونقول لك مثلا على الحدود، انا ما تسولني، انا راني في الجنوب، سول وجاده، قول لهم اشنبتكم منين كانوا في تقل الحدود، لا يقول لك ولا تسمح لي على هذه الكلمة وراني مستعذره منكم، لا قال لك عندهم حدائق كامل وجده عاد الطواريطات الجزائريين خاصهم يترقاو ويترباو ياك يعودوا يجوا للمغرب، لان المغربي راهو انسان راقي وهما خاصهم يترقاو باش يلحقوا المغاربة. وعاش الملك وحيا الله الملك ويطول عمره وينصر على من عاداه، وخيرت كبيرة وني بكم. الله يحفظك يا نور. مرحبتي بك خويا، مرحبتي. غايله، تبارك الله عليك، تبارك الله. C'est vrai، c'est vrai، لما كتشوف اليوم الفيديوهات ديالهم والنظام الجزائري والصحافة الجزائرية وكتقول لك لا، المغرب كان اسمنا حنا كاملين، كلم اسم المغرب بغاو يدخلوا معنا فيه. لما كنقولوا باب المغاربة تيقول لك لا، جيش صلاح الدين الايوبي تا هما كانوا فيه، يعني بغاو يوليو مغاربة صحة. لما كنقولوا لهم بانه راه حنا راه مشينا درنا الفتح الاسلامي في الاندلس، تيقول لك لا، طارق بن زياد ديالنا، يعني بغى يولي مغربي صحة. ولا كذبنا؟ واش باب المغاربة عندكم به شي علاقة في الجزائر؟ طارق بن زياد عندكم به شي علاقه؟ ابن بطوطة عندكم به شي علاقه؟ الفتح الاندلس درتوه نتوما، الموحدين ديالكم نتوما، المارينيين ديالكم نتوما، المرابطين ديالكم نتوما. الا كانوا ديالكم راكم حتى نتوما بغيتو توليو مغاربة. هاي donc هادشي اللي قالت هاد السيدة راه قالتها الحقيقة. Donc قلت الخوت انا مع فتح الحدود باش نتفاهم، انا بغيتها تفتح، انا عايش في بلد فقير. انا اعيش في بلد فقير، ما عندنا والو، المغرب ما فيه والو. الدولة الجزائرية متطورة جدا، المواطن الجزائري يعيش النعيم، كل شيء عنده باطل، عايش بخير، كيتسارى، كياكل مزيان، كيسافر كيبغى، كيدفع الفيزا علاش بغى الفيزا؟ هو اصلا البلاد كلها زوينة، ما عندوش لاش يدفع الفيزا. الديور فابور، الملاعب، الفراقي كيلعبوا كره في الملاعب على طراز 5 نجوم، 5 نجوم. donc انا مع فتح الحدود، ولكن شنو مطلوب منا خوتي في الجزائر باش ترجع العلاقات قبل من 2019؟ اما كيقول لك والله ما تفتحش، وما صاحبي حنا بغيناهم، عندكم مليون اخرى زيدوا مليون اخرى. يا ودي غير خلي المغاربة، خليها غير تفتح اخوتي. حتى المغاربة بلي ما حتى واحد فيهم ما باغي يفتح شي حدود. ايوا انا الى حدود الساعة باقي كنطالب بها تفتح. السلام عليكم. تحياتي. سي رضوان، كي داير؟ تحياتي اخويا. صحيح لاباس. غنوريك هذاك السيد اللي كيقول لك نحيدوا الملك، ما عرفتش كي ندير نطلع الكاميرا. في سوس ولا فين؟ ها في اكادير. طلق ليا. او دير accepter، دير accepter، دير enregistrer، دير enregistrer. درت enregistrer. لا. ما كيقبلهاش. لا غير انا نعاود نصيفطها لك، دير enregistrer. صيفطها ليها. Enregistrer. ما طلعتش. افتح الكاميرا من عندك، افتح الكاميرا من عندك. برك على الكاميرا، برك على الكاميرا. هيا بركت على الكاميرا، enregistrer. Très bien. السلام عليكم، قلب الكاميرا. السلام عليكم سي رضوان، كي غادي نقلب الكاميرا؟ ما عرفتش كي غادي نقلبها. ها انت شوف لتحت عندك واحد، كيفاش الخوت كيقلب الكاميرا؟ شوف عندك واحد ثلاثة الشرطات لتحت. ثلاثة الشرطات لتحت. عليها دير retourner la caméra. او لا عندك شي دواره، عاود برك عليها، عاود برك عليها. ها هي بركت عليها. واحد الدواره باش تقلب ياك. المهم انا غنقلب. شوف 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 هذاك السيد اللي كيقول لك غادي نقلبوها، شوف شوف شنو كاين السي رضوان. هانت. الله الوطن الملك. هو قول لي، شوف وقول لي هاد الناس كلشي اللي كاينين هنا، هاد الناس كاملين اللي كاينين هنا. هذاك تيميتار ياك، تيميتار. لا تيميتار سالا، هذا هاي la corniche، الناس كيتمشاو هنا ومع الناس هنا فقراء، ما كاين ما يدار، ما عندنا ما ناكلو، ما عندنا ما نشربو، كنجيو هنا ندورو وصافي، ما عندنا ما يدار. شوف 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 اسمح لي، قلب كيفاش تقلب، كيفاش تقلب الكاميرا. شوف عندك تما كيفاش. والله ما عرفت السي رضوان، والله ما عرفتش. ما عندك شنو عندك لتحت؟ شنو عندك؟ عندي هنا بلاتي تشوف. ما كاين والو هنا. بلاتي صبر صبر. كاين الميكرو، كاين الميكرو بوحدو. كاين الميكرو واخا، بلاتي سمحوا لي. ما عرفتش، صبروا معايا، صبروا معايا، صبروا معايا، صبروا معايا، صبر معايا، صبر معايا، خليكم معايا خوتي. شي واحد الخوت اللي كيعرف كيفاش يقلب الكاميرا. المهم ما عليناش، المهم الامور باينة، الامور باينة. هات هات هات. المهم هذاك هو المهم. لا هذاك دوناتيلو، هذاك دوناتيلو، ها دوناتيلو، قول دوناتيلو ها شنو كاين. ها دوناتيلو، قول له السي دوناتيلو. خصها تبان مزيان، ما بايناش مزيان. صبر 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 صبر. شوف انا غنسد لك، سد الكاميرا ديالك وهبط وخليك معايا. يلا. لا سير. انا نوريكم هذيك داكشي اللي تما. يلا ليلى. لا اش فين. المهم الخوت مشى خونا مشى. شكون اللي مع فتح الحدود، شكون اللي ضد فتح الحدود، وكيفاش شنو خصو يدار اخوتي باش ترجع العلاقات كيف ما هي مع خوتنا في الجزائر ويسمحوا لينا ونرجعوا كما قبل من 2019، كانت الامور بخير وعلى خير وكنا الدنيا هانيه والامور بخير. شنو خصنا نديروا اخوتي في الجزائر في نظركم؟ شي واحد طلع للسطح، غادي نخبطوا هادشي اللي في السطح ونكملوا اخوتي. كبسوا كبسوا كبسوا. كبسوا طابا، راه شي واحد طابا. انا عليا انت. الحمد لله. صبروا اخوتي صبروا. شي واحد صيفط له بالغلط، اعتذر. شي واحد صيفط له بالغلط. هادشي كيتزاد، ما فهمتش انا هادشي كيزيد زاد. ما خوت شوية ديال هاد اللعيبات، هاد اللعيبات. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. تحياتي يا سيدي. تحياتنا. قلت بلي عندي شحال وانا حاب نطلع معاك. مرحبا بك حبيبي، مرحبا بك. على ما تبرونشيش في روحك والحدود ما تنفتحش خويا. علاش يا حبيبي علاش؟ من الاخر ما تنفتحش هنا، الشعب ما نفتحوهاش. خاش نتوما ماكوش سوا سوا. منين باكش خويا. منين اخويا؟ تزيري. تزيري. بلاصة في الجزيرة. راه سقسي، راه دخل في جوجل قول لهم المديه الفانتيس. هو الناس المديه ناس ملاح اخويا. ما باينة باللي ناس ملاح وكل، بصح ما نستناوكمش باللي تنفتحوا الحدود، انساها نقزها من راسك. علاش اخويا وحنا خوتكم؟ يا ما كاش خويا، يا تا خو اسرائيلي، اسرائيلي هو اللي خوك. شنو العاصمة ديال اسرائيل؟ تعرف اسرائيل انت؟ شوف ما يهمنيش، المهم l'essentiel حاجة واحدة، الشعب ما يفتحش الحدود من الاخر ومن التالي. علاش؟ علاش؟ المهم هنا علموها لنا هكا، الحدود ما تنفتحش من التالي هكا. les jeunes تاعنا كاع ضيعتوهم بالزطله. لا ولكن كاع دخلتوهم في حي. دابا انت انسان بعقلك، ماشي كاع اللي علموه لك غادي تاخذو كما هو. المهم التالي انا تحيا عمي تبون وتحيا شنقريحه. انا معاك، انا معاك. باينة الحمد نمر. واش قلت لي؟ قول لي شحال في عمرك خويا؟ هدر. شحال في عمرك؟ شحال في عمرك؟ 34 سنة. كتكمل؟ العام اللي فات طاوني سكنه، العام اللي فات طاوني سكنه، ماني خدام ماني والو. مزيان مزيان. وشكون ساكن فيها؟ شكون اللي ساكن في السكنة؟ راني ساكن فيها كلش. كون كلش. كون كلش. شوفوا توما محسس لا يعطيكم السكنة. وشكون ساكن في الدار؟ شكون ساكن في الدار؟ اجتماعي. عرفتوا اجتماعي شكون ساكن فيها؟ قاضي. ساكن فيها. كون ساكن. راني ساكن فيها. كون ساكن شكون انت ومن انت؟ شكون اللي ساكن معاك؟ ساكن وحدي. علاش ما مجوجش ما خدامش؟ مانيش خدام. علاش؟ نخدم عامل يومي، نخدم سرادني. ترادني كتبيع السردين؟ ايه، نبيع السردين. الله يسهل عليك اخويا، الله يسهل عليك. اللهم امين. شحال كتبيع الكيلو؟ الكيلو تاع السردين 50,000. لا، شحال من دينار؟ شحال من دينار؟ 5 دينار؟ 50,000 دينار، 50,000 دينار. الكيلو؟ ايه، لا، الكيلو، oui. 50,000 دينار. لا، جاتك bizarre. شحال هي 50,000 دينار؟ شحال من اورو؟ والله ما على بالي، صرفها انت كيما تعرف. المهم بالدينار الجزائري 50,000. ديروا لي 50,000 دينار، ضربوا ليها في 0.07، هي شحال؟ 50,000 دينار، 50,000، 0.07. ومين ذاك يلعب، من ذاك 50,000، ومين ذاك يهبط. هذه نهار اللي تكون الموفيطو نبيعوه ب 50,000. واش كتبيعوا من غير السردين؟ اش كتبيع اخر؟ بيع الطوم، بيع الحوت، الحويت، بياسات. اي، اش من نوع د الحوت، النوع اللي كتبيع؟ كل واش نلقى في السوق انا، واش نلقى في ال port نجيب نبيع. كتبيع الراسكاس؟ الراسكاس؟ لا لا، ما نبيعوش. الكوربين؟ نبيع ال rouget، crevettes. ال rouget فيه الشوك. معليش. ماشي مشكل. تحب تقول المروك عند ما هوش مشكل، ما هو. لا، لا، اسمع، ما هوش المشكلة تاعنا هذا. تبيع ال saint-pierre؟ تبيع ال saint-pierre؟ نبيعه، oui. شحال تتبيع ال saint-pierre؟ 130,000. 130,000. وال palourde؟ تبيع ال palourde؟ لا لا لا، thon. ما سمعتكش. قلت لك نخدم ال thon، ال thon. تبيع ال thon؟ ايه. مزيان مزيان حبيبي. ال saumon؟ كتبيع ال saumon؟ يا ودي، دوك على راك تدخل لي في هذو. ما المهم l'essentiel نخدم سرادني قد قد حالي. عمي تبون طاني سكنه والماء كاين. يا ود ال saumon. ها؟ ال saumon، غير ال saumon، واش تبيع ال saumon؟ ما نبيعوش. والكافيار؟ الكافيار كاين. ديالاش من حوت؟ 120,000. ديالاش من حوت؟ كافيار ديال شكون؟ ها؟ ديال شكون الكافيار؟ ديالاش من نوع د الحوت؟ كاين. ايه، ديالاش من حوت كتبيعو؟ الكافيار هو ولد الحوت، هو البيض، البيض ديالاش؟ ايه. ديالاش؟ السردين، ال thon، ال rouget، ال crevettes. المهم صوالح هذو ينباع. المهم l'essentiel. المهم تحياتنا الدق. الله يحفظك حبيبي، شكرا جزيلا لك، تحياتي. l'essentiel هو السردين كاين، هذا هو اهم حاجه. تحياتي. احترمت رايه، هو ضد فتح الحدود. انا رايه يحترم، قراوه هكا شغلو هذاك، انا الحق احترمته. تحياتي خويا. انا كنحترم جميع الاراء بالمناسبه، ما عنديش مشكل، كل يعبر على رايه كيبغى. طابا، انا جاي عندك حبيبي، غير صبر معنا شويه. السلام عليكم كاتي. سلام، ça va؟ الله يحفظك لاله، مرحبا بك اختي. الله يسلمك. تحياتي. منين اختي كاتي، منين؟ من منطقة القبائل. تحياتي السيمو حبيبي، شكرا، مرحبا لاله. قولي لي، انت تبغي الحدود تفتح ولا لا؟ Oui, pourquoi pas. مثلا شنو خصنا نديرو اختي باش ترجع العلاقات زوينه؟ لازم ما تتبعش مع إسرائيل. ما نبقاوش كي شغل نطبقوا. إسرائيل هو المشكل، هذا ما كان. بيننا وبينكم غا اسرائيل؟ واه. واش نتوما خايفين منها؟ لا. وشنو مشكلة اسرائيل؟ كاين مشاكل بزاف. بحال شكل؟ خاطر يزرب. قولي لي كاتي، كاتي. اسمح لي، وشنو هو سؤال؟ ما سمعتش. قلت لك شنو علاش خالعاكم اسرائيل؟ علاش خالعاكم؟ ماشي خلعانة، كي شغل هكاك، كي شغل السياسة اللي على بالها. حنا الشعب ما على بالناش، هما اللي على بالهم الحقيقة. انت مناش من مدينة؟ بجاية. بجاية. ناس ملاح في بجاية، ناس ملاح. الخدمة موجودة الجزائر في كاع بجاية. الجزائر كاع ناس ملاح. الحمد لله، الحمد لله. الخدمة كاينه في بجاية؟ ça dépend، كي شغل كاين وكاين. كي شغل في الجزائر الخدمة اللي ناقصة هي التكنولوجيا، أما الباقي الحمد لله. الله يسهل عليك اختي، والله يكون معاكم، الله يكون معاكم كاتي. الله. الله يحفظك اختي. الله يحفظك. الله يحفظك، تبارك الله عليك اختي. مرحبا. انسانه محترمه هاد السيدة هادي، الحمد لله. بجاية كتبقى مدينة زوينة بحال بجاية، بحال تيزي وزو، بحال الجزائر العاصمة، كلهم الخدمة موجودة والدنيا زوينة ونقيه، الحمد لله، الحمد لله. مرحبا اخويا. السلام عليكم. لا لا، مرحبا بك اخ لاله، مرحبا بك. بك يعيشك. مرحبا بك. اولا انا حبيت نقول لك علاه ولاد بلادك لما يطاولوا على الجزائر تفرح وكانك بشرت بالجنة، وتقول خاوه خاوه ونحبكم. انا كنحبكم. لا لا لا، محبتك خليها لولاد بلادك، انت اكبر منافق، لان ولاد بلادك يتطاولوا. سيري عندهم وقوليها لهم. انا لا لا لا، قولها لهم انت اللي حال ال live، انت اللي normalement ما تخليهمش باه يبقى live محترم. محترم وما كيسبوا ما حتى شي حاجة. خويا ستيمو شكرا بزاف، وما كيسبوا ما حتى شي حاجة. معليش، فيما يخص الحدود انا مع غلق الحدود ومع تلغيمها ووضع قنابل شائكة، OK، باش نخليكم بسببنا درتوا تطبيع، بسببنا تبيعوا ارضكم مثل ما باعها اجدادكم السعديين الحجازيين. وتسكن مع الطابور ونديروا الطابور افضل من نموتوا تحت الاقدام من اجل حفنة دقيق، افضل من ان نزف جواري الى حقول الفراوله، افضل من ان نكون بغلات للشيفون، افضل من واش نقول لك؟ حلي الميكرو، حلي الميكرو، حلي الميكرو، حلي الميكرو. وافضل من ان نلهث وراء السائح. منين انت؟ غير بشوية عليك. انا من قسنطينه. ما تعصبيش، ما تعصبيش. منين انت؟ المدينة، هي المدينة. منين اختي؟ منين؟ تلقي الميكرو قولي لي. قسنطينه. وعرفتي اش غادي ديري؟ انا نكون بلاصتك. لا يرحم داك جدي شي رحمه اللي باع اصله وفصله وكان تونسي ولا جزائري. نكون انا اصلك، انت اصلك تونسية، قسنطينه تونسية، اش داك لشي جزائر؟ انا نكون بلاصتك جدي ما نترحمش عليه. انت تونسية في الاصل ونسيتي اصلك وفصلك ووليتي تقولي جزائرية. اختنا انسانه محترمه جدا، هذه درويشه ما قالت حتى شي حاجة، غزاله غزاله غزاله، غير تتنكروا لاصلها. اللي ما عنده اصل هو هذا. كانت تونسية في واحد الوقت ولات جزائرية. محترمه اختي الجزائرية محترمه، انسانه محترمه. تحياتي. شوفوا الناس، شوف قسنطينه لخوتي، الله يهديك اختي، الله يهديك. قسنطينه كانت تونسية، بعتوا اصلكم صافي وليتو تقولوا حنا جزائريين. ايوا قوافينا هما الرجال ديال قسنطينه، المدينة الجسور المعلقة. وقسنطينه سكان الاغلبية ديالها كانوا يهود بكري، كانوا يهود، هذا التاريخ ماشي انا اللي قلته. 80% سكان قسنطينه كانوا يهود. دابا انت ما ديتي تربيه المسلمين، ما ديتي تربيه اليهود. لكن اختي محترمه، محترمه جدا، محترمه. ناس ملاح، درويشه ما شربش الدواء مسكينه، الله يكون معاها، الله يكون معاها، ما شربش الدواء يعني ماشي مشكل. وانت من الجهة الاخرى جداك لهاد الجهة، انت بالعكس انت رجعي للجهة الاخرى، انت بعيد عليك الحدود اصلا. سي محمد مرحبا. تبارك الله عليك اخويا رضوان، كي داير حبيبي؟ لاباس عليك؟ الصحة لاباس؟ الاصل الطيب. اسمح لي البارحة راه طلعت معاك وطلعتي معايا مأخر وكان فيا النعاس، alors ما هضر لا حيت طلعت معاك انا اخر واحد طلعتيني، وتعرف كانت عندي ديك الساعات راه 2 ولا 2:30. والله ما عقلتش. لا طلعت معاك اخر واحد. كي داير حبيبي؟ لاباس عليك؟ بخيرين؟ العائلة لاباس؟ الله يجازيك بخير. نتكلموا في الموضوع. مرحبا. واخويا انا الحدود عشتهم محلولين. اسمح لي الخوت المغاربة، بغيتو تزيدوا تفقصوهم وتشعلوا فيهم العافية، تقولوا نحن مع فتح الحدود. انا مغربي، نحن مع فتح الحدود. عرفتي ما حدك انت تتقول له مع فتح الحدود وهو كتزيد تشعل فيه العافية. مع فتح الحدود ولا مع غلقها محمد؟ انا بغيت يكونوا الحدود مفتوحة، يعيدوا ايام اواخر الثمانينات. عشتهم، انا عشتهم في فاس وعشتهم في وجده، فهمتيني؟ لان كانوا كيدخلوا ديك الساعات وما ادراك من الجزائريين كانوا كيدخلوا. فتح الحدود اخويا محمد، فتح الحدود. اييه، فتح الحدود، وليو ديك الساعات نديروا حنا غادي نوليو نديروا النوبة على الدلاح، وليو نديروا النوبة على البنان، تولي دير النوبة على اي حاجه، على الطرف، على الخبز. في وجده الناس كانوا كيديروا على النوبه، كانوا كيديروا عليها الطابور، الخبز والبنان والدلاح وهذا، ما كانوش كيلقاو حتى حاجه. كتدخل الكروسه، كيدخل الكاميون في الصباح، كيدخلوا الجزائريين كيشطبوه ساعتين د المكانه، ما كتبقى حتى حبه. تحياتي خي محمد وشكرا، شكرا اخي جزيلا. نخليو فرصة يلا حبيبي، يلا تبارك الله عليك، امسية سعيده. ياك اخويا ما نفتحوها. نفتحوها. نفتحوها، علاش لا؟ علينا. تحياتي خويا. ونمشي شوف، ونمشيو من الطاليان ونمشيو نخدموا عندهم. مرحبا، تحياتي، شكرا جزيلا. يلا حبيبي، تبارك الله عليك. مغاربة مع فتح الحدود، كلنا مع فتح الحدود. يلا au suivant. حنا في المغرب مع فتح الحدود.